من أعماق الصحراء حيث يسود الصمت إلا من أنين الريح وطنين النحل تبدأ الحكاية. هنا لا تغنيك الجدران عن لهيب الشمس، ولا يحميك الظل من وطأة العيش. هنا في أوج القسوة ووسط الرمل والجفاف يعيش رجال صنعتهم الشمس وشكلتهم الأيام، رجال لا يزرعون الذهب بل يجمعونه من أفواه الزهور. إنهم النحالون. وبعد يوم ثقيل تحت سياط الشمس ولهيب الرمال أرخى الليل سدوله على القوم وهم مثقلون بالتعب. في هذا الليل البهيم لا يرى من حولهم شيء إلا نار الوناء تتوهج وسط الظلام. يجهزون عشاءهم بأيد متعبة أنهكها الكدح، لكنها ما زالت تمضي بصبر جليل. الصمت يلف المكان إلا من صوت النار واحتكاك الأواني، وكأن الليل ينصت لطقوس البسطاء بعد يوم طويل. في الصباح الباكر حين تمتد خيوط الشمس الأولى على رمال الصحراء الذهبية، يخرج راعي النحل بخطى واثقة لكي يذهب ويملأ أوعية النحل بالماء، بينما تخرج النحلة باحثة عن الزهور المتفتحة لتقتات من رحيقها. ما إن يفرغوا من تناول فطورهم البسيط حتى يشدوا الهمم ويعودوا إلى ميدان الكدح. يواجهون يومهم تحت أشعة الشمس الحارقة، ويمضي كل واحد منهم في عمله بصبر وكد. يطاردون لقمة العيش بشرف لعلها تباع فتثمر حياة كريمة تليق بتعبهم وكفاحهم. يرقدون قليلاً في خيمهم بعد أن أرهقهم العمل ولفح الغيظ، وما إن تبدأ الشمس تميل عن كبريائها يذهبون نحو طريق طويلة بين الرمال، يقطعونها بخطى تعرف الحاجة ولا تعرف الكلل. صوب بئر نائية كأنها نبع الحياة وسط الفناء. ذلك الماء الذي يحضرونه من البئر ليس لهم وحدهم، بل هو أيضاً للنحل الذي يرعونه بعين الرعاية، يسقونه كما يسقون أنفسهم، لأنهم يعلمون أن الحياة في الصحراء لا تروى إلا بالشراكة، وأن كل قطرة تسقى هناك هي نبض يضاف لنبض الحياة. ما نال المجد من رغد ولا ساد من جنى بغير كد، فالعلا لا تصافح إلا بكف صبرت وخطى لا تميل.